أصدقائي الرياضيين، السلام عليكم. مبروك، ألف مبروك ومليون مبروك للمغرب وللعرب وللأفارقة بتأهل أسود الأطلس إلى الربع نهائي كأس العالم النسخة 22 في قطر. تحقق هذا الإنجاز التاريخي بعد انتصار المغرب على إسبانيا في دور الثمن بضربات الترجيح 3-0 بعد انتهاء الوقت الأصلي للمباراة والأشواط الإضافية بنتيجة 0 لمثله. عودة لهذا اللقاء المثير في أهم فتراته، الذي قاده الحكم الأرجنتيني فرناندو راباليني، والذي كان مسرحه ملعب المدينة التعليمية بالريان يومه الثلاثاء 6 ديسمبر 2022. هذا التاريخ الذي سيظل لا محالة راسخا في الذاكرة المغربية. دخل وليد الركراكي مدرب أسود الأطلس بالتشكيل التالي: ياسين بونو، أشرف حكيمي، غانم سايس، نايف أكرد، نصير مزراوي، عز الدين أوناحي، سفيان مرابط، سليمة ملاح، سفيان بوفال، يوسف النصيري، حكيم زياش. في الشوط الأول أحبط دفاع أسود الأطلس استحواذ ومحاولات الماتادور الإسباني، ورغم هذا الاستحواذ كانت الفرص الأكثر خطورة للمهاجمين المغاربة، لينتهي الشوط الأول بالتعادل 0 لمثله. خلاصة هذا الشوط: استحواذ لاروخا ب 59%، لكن في المقابل دفاع مغربي منظم أغلق المساحات بانتشاره الجيد. الدقيقة 43: نايف أكرد برأسية جانبية فوق العارضة، كانت عملية خطيرة للأسود لم تكلل بهدف. في الشوط الثاني نفس النهج التكتيكي للمنتخب المغربي: استحواذ للماتادور لكن دون إمكانية اختراق دفاعات الأسود، ليلجأ الفريقان للأشواط الإضافية. خلال 30 دقيقة دفاع الأسود يتصدى لكل محاولات لاروخا. شديرة البديل لم يستغل فرصتين لافتتاح التسجيل للأسود، ليعلن الحكم عن انتهاء الأشواط الإضافية. ضربات الترجيح تمنح التقدم والفوز التاريخي ب3 ضربات ناجحة للمغرب مقابل 0 لإسبانيا. مبروك مرة أخرى للمغرب وللعرب وللأفارقة، تأهل تاريخي إلى دور الربع في هذا المونديال الرائع. ديما مغرب، ديما ماروك، والسلام عليكم.